إذا نكملوا لا série d'exercices وندوزو l'exercice 3. Alors بالنسبة لهاد لو طابلو عطاونا فيه لو نون دو كومبوزي، لا فورمول بروت، فورمول سيمي ديفلوبي و écriture topologique. كيعطيونا وحده فيهم وحنا نكملوا الاخرين. Alors في الاول عطاونا لو نون دو كومبوزي سي 2 3 ديميثيل هبتان. Alors حنا خصنا نحددوا لا فورمول بروت. alors هنا ما نبداوش بلا فورمول بروت، نبداو بلا فورمول سيمي ديفلوبي، يعني باش نحسبوا شحال من اتوم دو كربون و ديدروجين. ان هنا راه عندي واحد الالكان، يعني لا تيرمينيزون فيها ان، وبالتالي راه عندي الكان، يعني راه الالكان راه هيدروكاربور، يعني كيتكون غير من لي زاتوم دو كربون و لي زاتوم ديدروجين. خصنا دابا نعرفوا شحال كاين من كربون وشحال كاين من هيدروجين. نمشي دابا لا فورمول سيمي ديفلوبي. الوغ عندي هنايا لا شين برينسيبال كنحددها بهاد هبتان. الوغ هبتان يعني راه كاين 7 اتوم دو كربون. الوغ 1 2 3 4 5 6 7. عندنا هنايا 2 3 ديميثيل. الوغ الا بدينا من هنا 1 2 3، يعني كاين هنايا واحد لو جروب الكيل، يعني لو ميثيل، وهنايا في 2 و في 3. وكنكملوا بلي زاتوم ديدروجين. اذا بالنسبه لا فورمول بروت كنحسبوا شحال عندي ماتوم دو كربون. الوغ عندنا 7 8 9. اما نحسبوا شحال عندي ديال الهيدروجين، ولا راه حنا عارفين لا فورمول جينيرال ديال لي زالكان هي CN H2N بلس 2، يعني غادي نضربها لي في 2 هي 18 ونزيد عليها 2 غادي تعطيني 20، ونتاكد واش هنا عندي 20 اتوم ديدروجين. بالنسبه للكريتور توبولوجيك، الوغ هنا ما كنبينوش هاد لي ليزون كربون كربون، وبالتالي كنديروا هنايا تري كاين في لي زيكستريميتي ديالو، يعني راه هنا كاين واحد لو كربون وهنا واحد لو كربون. او هنا عندي 1 2 3 4 5 6 7. الوغ هذه هي لا شين برينسيبال. كاين هنايا واحد لو جروب ميثيل، كاين هنايا في لو كربون 2. الوغ ها هو لو كربون 2 كنديروا بحال هكا، وكاين في لو كربون 3. اذا يعني في كل اكستريميتي راه كاين هنايا لو كربون. هاد لو كربون داير واحد لا ليزون سامبل مع هاد لو كربون هذا. الوغ شحال ناقصهم ليزون 3، وبالتالي راه كيكون هنايا CH3 وحنا غاديين ندوزو لالكان الثاني. الوغ علاش الكان؟ لان كنشوف هنايا غير لي زاتوم دو كربون اي ديدروجين، يعني هيدروكاربور، وكاينين غير دي ليزون كوفالونت سامبل، يعني هيدروكاربور ساتوري، يعني هو الالكان. هادي غير ذكرتكم بلا ديفينيسيون ديال لي زالكان. اذا هنا عطاونا لا فورمول سيمي ديفلوبي. الوغ نقدروا نحددوا دابا لا فورمول بروت، نشوفوا شحال ماتوم دو كربون. كاين 1 2 3 4 5 6، يعني 6 اتوم دو كربون. الوغ شحال غادي يكون ماتوم ديدروجين؟ هي 6 فوا 2 هي 12 بلس 2 هي 14، ولا نحسبوا هنايا شحال ماتوم ديدروجين. بالنسبه للكريتور توبولوجيك، الوغ في لا شين برينسيبال قلنا 1 2 3 4 5، كاينين 5 اتوم دو كربون. الوغ 1 2 3 4 5. في لو كربون 2 كاين هاد لو ميثيل، وبالتالي كنديروا هنايا هاد لو تري. بالنسبه لو نون، الوغ في لا شين برينسيبال كاين 5 اتوم دو كربون، وبالتالي سي بنتان. وكاين هاد CH3 لو ميثيل فين كاين في لو كربون نيميرو 2. الوغ كنكتبوا C2 ميثيل بنتان. هنا عطاونا ليكريتور توبولوجيك. الوغ في لا شين برينسيبال هي هادي. الوغ هادي هي لا شين برينسيبال. شحال فيها ماتوم دو كربون؟ 1 2 3 4 5 6. الوغ نبين هنايا هاد لي كربون في لا شين برينسيبال 6 اتوم دو كربون. الوغ هنا شحال عندي؟ هنايا سي 6 اتوم دو كربون. في لو كربون نيميرو 2 كاين هنايا لو ميثيل، لان كاين هنايا غير واحد لو كربون يعني ميثيل. وكاين في لو كربون نيميرو 4 1 2 3 4، يعني في لو كربون نيميرو 4 كاين واحد لو جروب ايثيل، يعني سي C2H5. وكنكملوا بلي زاتوم ديدروجين. الوغ بالنسبه للإيثيل باش عرفنا هنا راه ايثيل لان كاين 2 اتوم دو كربون. الوغ سي C2H5. الوغ بالنسبه لا فورمول بروت كنشوفوا شحال عندنا ماتوم دو كربون 1 2 3 4 5 6 في لا شين برينسيبال، وكاين هنايا 3، يعني 9 اتوم
دو كربون. اذا هنا غادي تكون H20. يعني هادو بجوج عندهم ميم فورمول بروت مي عندهم دي فورمول سيمي ديفلوبي مختلفين، وبالتالي كنقولوا سو سون دي زيزومير. بالنسبه لو نو، الوغ 6 اتوم دو كربون يعني اكزان. كاين عندي هنايا الميثيل في لو كربون نيميرو 2 وكاين ايثيل في لو كربون نيميرو 3. اذا سي 3 ايثيل، كنبداو دائما بايثيل عاد ميثيل. 3 ايثيل 2 ميثيل، هنا ما كفاتنيش البلاصه، ميثيل اكزان. بالنسبه لهاد الالكان هذا سيكلو الكان، يعني كنشوفوا بان لا شين سيكليك. بالنسبه لليكريتور توبولوجيك يعني سهله، كنديرو هنايا بحال كاري، يعني ما كنبينوش هاد لي زاتوم دو كربون وديال الهيدروجين. وهنا راه كاين في هاد لو تري هذا راه كاين هنا ان اتوم دو كربون، هنا كربون وهنا كربون اي كربون. بالنسبه لفورمول بروت اذا هي سي 4. كنحسبوا شحال ديال الهيدروجين هي 8، ولا راه حنا كنعرفوا بان لا فورمول ديال لي سيكلو الكان هي سي ان اش 2 ان، يعني هنايا 4 غادي تكون هنايا 8 اتوم ديدروجين. اور بالنسبه لو نو هذا فيه 4 اتوم دو كربون، وبالتالي راه بيوتان. بما ان هاد لاشين راها سيكليك الوغ كنزيدو سيكلو بيوتان، كنزيدو هاد البريفيكس سيكلو. اذا هنا عندي 1 3 ديميثيل سيكلو بيوتان. الوغ سيكلو بيوتان يعني راه غادي يكون لا شين سيكليك وفيها بيوتان يعني 4 اتوم دو كربون، يعني بحال هادي. مي هنايا كاين دي راميفيكاسيون، كاين الميثيل في ال1 وفي 3. الوغ الا اعتبرت هذا هو لو كربون نيميرو 1، الوغ كاين هنايا واحد لو جروب ميثيل وكاين في لو نيميرو 3. اذا هذا 1 2 3. اذا هنا جروب ميثيل. باردون هذه راه ليكريتور توبولوجيك لان ما بينش فيها لي زاتوم دو كربون وديال الهيدروجين. كما تقدروا تاخذوا هنايا وهنا بحال يعني غير يكون في لو كربون الاول ونحسبوا نلقاو الاخر الثالث. بالنسبه لا فورمول سيمي ديفلوبي وهنا كنبينوا لي زاتوم دو كربون. الوغ كاين 4 اتوم دو كربون، كاين هنا ميثيل وهنا ميثيل، يعني هنا كنبينوا لي كربون و لي هيدروجين. وكنكملوا هنايا كاين 3 ليزون، يعني ناقص واحد الهيدروجين. هنايا كاين 2 ناقصين 2 اتوم دهيدروجين، هنا كاين 2 ناقص 2 اتوم دهيدروجين. او بالنسبه لا فورمول بروت كنحسبوا شحال ما اتوم ديال لو كربون. كاين 1 2 3 4 5 6. او سي سي 6 اش 12 لان سي ان اش 2 ان. ونتاكدوا واش كاين هنايا 2 اتوم دهيدروجين. اذا هنا عطاونا ليكريتور توبولوجيك. كنشوفوا لا شين برينسيپال هي هذه، وكان هنايا واحد لا ليزون دوبل يعني السين. اذا كنبداو بلا شين برينسيپال، قلنا فيها 5 اتوم دو كربون. اذا هنايا 4 5. كاين هنايا هاد لا ليزون دوبل في لو كربون نيميرو 1. بالنسبه لو كربون نيميرو 3 هنا عندي راميفيكاسيون، عندي واحد الجروب الكيل سي سي اش 3. وكاين في لو كربون نيميرو 4 حتى هنا كاين سي اش 3. وكنكملوا دابا ب لي زاتوم دهيدروجين. الوغ هنا كاينين 3 ليزون ناقص واحد هيدروجين، هنايا 3 هيدروجين، هنايا كاينين 3 هيدروجين وهنايا 2 يعني 2 اتوم دهيدروجين. بالنسبه لا فورمول بروت الوغ شحال كاين من كربون 1 2 3 4 5 6 7. الوغ سي C7 H14 لأن بالنسبة للزالسين لا فورمول جينيرال هي CnH2n. وبالنسبة للنو الوغ كنبداو بلا شين برينسيپال فيها 5 اتوم دو كربون، وبالتالي سي لو بنتين. الوغ هنايا راه السين، الوغ كنديرو بنت ان باش هنا كنديرو لا بوزيسيون ديال هاد لا دوبل ليزون كاينه في لو كربون نيميرو 1، وبالتالي سي بنت 1 ان. كنرجعوا لي راميفيكاسيون. هنا عندي واحد جروب لي جروب الكيل، عندي هنايا لي ميثيل كاين في لو كربون نيميرو 3 و 4. الوغ كنكتبوا هنايا 3 4
ديميثيل بنت 1 ان. وبالنسبه لهاد لالسين اذا هذا ساهل لان عندي هنايا شين لينيير. غادي نحسبوا شحال من اتوم دو كربون كاين 5 اتوم، وبالتالي هنايا سي 5 اش 10 بلا ما نحسبوا لي زاتوم ديدروجين لان لا فورمول جينيرال هي سي ان اش 2 ان. بالنسبه ليكريتور توبولوجيك يعني هنا عندي 1 2 3 4 5. بالنسبه لو نون الوغ 5 سي لو بنتين. الوغ فين كاين هاد لا ليزون دوبل كاينه في لو كربون نيميرو 1 وبالتالي سي لو بنت 1 ان. الوغ هنا ما يكون والو لان ما كاينينش دي راميفيكاسيون. اذا بالنسبه لهادو بجوج ذكروا لنا قدام لو نون واش زد ولا او، لان بالنسبه لي زالسين كاين لي زوميري زد و او راه هضرنا عليها في الدرس. الوغ اول حاجه شنو كنديروا غادي نكتبوا بعدا لا فورمول سيمي ديفلوبي ديال بنت 2 ان. الوغ بنت يعني 5 اتوم دو كربون في هاد لاشين وعندي واحد لاشين لينيير ما كاينينش دي راميفيكاسيون. فين كاين هاد لا ليزون دوبل كاينه في لو كربون نيميرو 2. اذا اما نبدا من هنا ولا من هنا بحال من بعد دابا باش نبينوا واش ليزوميري زد ولا او. الوغ كيهمونا هاد لي دو اتوم دو كربون اللي مرتبطين بهاد لا ليزون دوبل. الوغ كنعاود نكتبها سي ها هي لا ليزون دوبل. الوغ دابا باش تكون عندي زد ولا او، الا كانت زد يعني هاد لي دو اتوم ديدروجين كيكونوا في جهه وحده، اما نكتبوهم هنا في جهه وحده ولا هنا عاوتاني بجوج يعني بارابور لهاد لا ليزون دوبل. شنو بقى هنا؟ هاد لو كربون راه مرتبط مع هاد سي اش 2 سي اش 3 وهنا شنو بقى لي سي اش 3. اذا نعاود كتبتها هنا. دابا باش نكتبوا ليكريتور توبولوجيك كنبينوا غير لي ليزون كربون. الوغ هنا عندي دوبل ليزون. الوغ هنا راه كاين كربون وهنا كربون. كاين هنايا سي اش 3 يعني في هاد ليكستريميتي راه كاين سي اش 3 وهنايا كاين سي اش 2 سي اش 3. بالنسبه لهاد لالسين هذا سي او 4 ميثيل بنت 2 ان. اول حاجه نكتبوا بعدا لا فورمول سيمي ديفلوبي العاديه. عندي بنت 2 ان يعني في لاشين برينسيپال راه كاين 5 اتوم دو كربون هما هادو. فين كاينه لا ليزون دوبل كاينه في لو كربون نيميرو 2. الوغ هو هذا. بالنسبه للراميفيكاسيون كاين الميثيل في لو كربون نيميرو 4 يعني هنايا 1 2 3 4 5 يعني في لو كربون نيميرو 4 كاين هذا الميثيل. اذا باش نكتبوا واش او ولا زد اذا كنعاودوا نكتبوها. هاد لي دو كربون كنعاودوا نبينوا هاد لا ليزون بيناتهم. الوغ زد هنا خاص يكون هاد الهيدروجين هذا لي لي لهاد لو كربون مع هاد الهيدروجين هادو يكونوا في دي كوتي اللي هما مختلفين بارابور لهاد لا ليزون دوبل. يعني الا درت هاد الهيدروجين هنا هذا غادي نديرو هنايا. بالتالي شنو بقى هاد سي اش 3. الوغ هنا غندير سي اش 3 وهنا بقى سي اش 2 سي اش هنايا راه هنا 3 سي اش 3 سي اش 3. وبالتالي هنا كتشوفوا بان هنا كاين اش وهنا كاين اش يعني لي زوميري او. بالنسبه ليكريتور توبولوجيك الوغ كنبينوا لي ليزون كربون هنا كاين ليزون دوبل. هنا كاين ليزون كربون غنبينوها. هنا كربون وهنا كربون. هنا عاوتاني كاين واحد لو كربون. اما ليزون كربون هيدروجين ما كنبينوهاش في هاد ليكريتور توبولوجيك. الوغ هنا الا ما ذكروا لكمش واش زد ولا او يعني غادي تكتبوا لا فورمول سيمي ديفلوبي عاديه غير بحال هادي. نرجعوا بالنسبه للفورمول بروت. هنايا كاين 5 اتوم دو كربون يعني سي 5 اش 10. هنا في هاد لا موليكول كاين 6 اتوم دو كربون وبالتالي سي 6 اش 12. اذا نتمنى دابا تكونوا ضبطوا لا نومونكلاتور. الوغ عاودوا راجعوا هادشي شوفوا واش ما نسيتش شي اتوم ديدروجين ولا درت شي غلط في شي نون ديال هيدروكاربور لان هنا راه شفنا غير لي هيدروكاربور ساتوري ان ساتوري.